السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إن شاء الله غنكملوا توجور في لابارتي ديال ديبول ار سي لابارتي 10. عندي لكم ان اكزرسيس او بيان دو زيكزرسيس كوريجي. الوغ ليكزرسيس الاول غنخدموه في هاد لابارتي وليكزرسيس الثاني نخدموه في لابارتي 11. الوغ عندي جوج نصائح كيف العادة. النصيحة الأولى، غتدخلوا للانستغرام ديالي غتلقاو ان ريزومي فيه كاع الحوايج اللي غتحتاجو بالنسبه لديبول ار سي، دونك ريزومي ناضي. النصيحه الثانيه، قراو ليكزيرسيس، شوفوا لي دوني اللي عندنا ولي كيسيون دوموندي ورجعوا تشوفوا معايا لا كوريكسيون. الوغ بالنسبه لهاد ليكزيرسيس 1 عطاونا ان مونتاج ديال الشارج، دونك لو شارج لا شارج ديال لو كوندونساتور، عطاونا لا ريزيستانس la valeur ديالها 100 ohm. Donc à l'instant t est égal à 0, on va fermer l'interrupteur K وغيبدا le condensateur يتشارجا. Alors بالنسبة لا première question، donc ديما تتكون مطلوبة منكم هي l'équation différentielle هنا vérifiée par UC. Alors قبل ما نبداو l'équation différentielle، tout d'abord نمشيو نبدلو les tensions au bord des récepteurs اللي عندنا. Donc كيفاش نديرو؟ دونك تو دابور تنتبعو لو كورون، دونك تنتبعو لو كورون هو الاول. الوغ باش نمثلو لي طونسيون، هنا نورمالمون لا طونسيون او بون دو لا ريزيستانس ديما العكس ديال لو كورون، دونك غتمشي فيغ لا دغوات، هادي هي يو ار. ولا طونسيون او بون دو كوندونساتور حتى هي غتكون العكس ديال لو كورون، دونك لو كورون هابط، دونك لا طونسيون غتكون طالعه، دونك هادي هي لا طونسيون يو سي. Alors, ملي تنمثل لي طونسيون او بورن دو شاك ريسبتور، هنا تنمشي تندير لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. الوغ تنعرفوا بلي او لا طونسيون او بورن دو جينيراتور تتساوي لا سوم ديال لي طونسيون او بورن دي ريسبتور اللي عندنا، دونك يو سي بلس يو ار تتساوي او. متفقين؟ الوغ حنا نورمالمون تنقلبوا على ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي، دونك ما غنتخلصوش منها، اللي غنتخلصوا منه هو او بيان هي لا طونسيون يو ار، هي اللي خصنا نتخلصوا منها. الوغ شنو تنعرفوا؟ دابخي لا لوا دوم شنو هي يو ار؟ دابخي لا لوا دوم يو ار تتساوي ار فوا اي. متفقين؟ وشنو تنعرفوا؟ كاينه واحد لا فورمول ديال اي تتقول لك بلي اي تتساوي سي دي يو سي على دي تي. الوغ هاد لي فورمول راه خصكم تحفظوهم، غتلقاوه في هذاك لي ريزومي اللي قلت لكم. الوغ من بعد شنو غنديرو؟ غنجيو غنعوضو كلشي هنا، دونك او ما نعوضوهاش سي اون كونستانت، يو سي زائد يو ار اللي هي ار فوا اي، دونك ار فوا اي، و اي اشنا هي سي دي يو سي، دونك غتولي عندي ار سي دي يو سي على دي تي. الوغ واش وصلنا ليكواسيون ديفيرونسيال؟ نورمالمون وصلنا ليكواسيون ديفيرونسيال، علاش؟ حيت عندنا يو سي وعندنا لا ديريفي ديال يو سي، دونك هادي هي اللي تنسميوها ليكواديف ديال لا طونسيون يو سي في الكا ديال الشارج. هذا بالنسبه لا بروميير كاسيون. الوغ بالنسبه لا دوزيام كاسيون، اشنو مطلوب منا؟ مطلوب منا ديدونتيفيي لا كورب كوريسبون ا يو سي. الوغ هنا نورمالمون عطاونا جوج ديال لي كورب، واحد لا كورب طالعه الاولى ولا كورب الثانيه هابطه، ومطلوب منا نعرفوا اين وحده في هادو هي يو سي. الوغ نورمالمون حنا في لا بارتي ديال الشارج لو كوندونساتور تيتشارجا، دونك لا طونسيون راه تتبدا من الزيرو وتتم طالعه بحال الباتري ديال التليفون، تيبدا من الزيرو تيوصل ل 100%، نفس الحاجه. دونك هاد لا كورب الاولى راه هي يو سي، يو سي دو تي، ولا كورب الثانيه بيان سور غتكون هي يو ار دو تي. كوم سا غنكونو جاوبنا على لا كاسيون 2. الوغ بالنسبه لا كاسيون 3، دونك هنا نقدروا نديرو يو سي دو تي كوريسبون لا كورب 1. متفقين؟ الوغ بالنسبه لا كاسيون 2 ou bien la question 3، donc la question A مطلوب لنا باش نحددو الطو. الوغ بالنسبه للطو هنا نورمالمون كاينين بزاف ديال لي ميثود بور ديتيرميني الطو. رجعوا لا فيديو فاش درت لا كونستانت دو طون، راه درت كاع لي ميثود اللي تتحتاجو. دونك في هذه الحاله اشنا هي لا ميثود كون فا اوتيليزي؟ نورمالمون هما عطاونا لي طونجونت هنا، دونك عطاونا لا طونجونت، دونك تو سامبلومون باش نخرجوا الطو غنطولوا هاد لا طونجونت
حتى الانترسيكسيون مع لا فالور ماكسيمال ديال يو سي. هذا الحل الاول. سينون الحل الثاني عطونا هاد لا طونجونت هابطه غنطولوها حتى هي حتى الانترسيكسيون مع لي زابسيس. دونك بالنسبه لهادي اللي تتقاطع مع لا فالور ماكسيمال غندير الاسقاط ديالها على لاكس دي زابسيس كوم سا غتعطيني الطو اللي هي 5. متفقين؟ دونك راه بجوج عطاونا نفس لا فالور. دونك هنا الطو دابخي لا كورب هي 5 ميلي سكوند. دونك هنا ميلي سكوند. دونك هنا بيان سور غنحولوها حيت غنحتاجوها باغ لا سويت. باش نحولو من الميلي سكوند للسكوند تنضربو في 10 أس ناقص 3. متفقين؟ دونك هذه هي لا فالور ديال الطو غرافيكمون. الوغ من بعد في لا كاستيون بي مطلوب منا باش نحددو لا فورس الكتروموتريس او. الوغ نورمالمون يو سي تيبدا يتشارجا يطلع دونك الكخوا دونك حتى تيوصل لا فالور ماكسيمال تيحبس. الوغ هاد لا فالور ماكسيمال اللي تيوصل ليها يو سي راه هي اللي تنسميوها لا فورس الكتروموتريس ديال لو جينيراتور هي او. الوغ في هاد الحاله او غرافيكمون شحال تتساوي؟ هنا نورمالمون عندنا كارو جوج دونك 4 6 8 10. دونك او غرافيكمون غتساوي 10 فولت. متفقين؟ هذا بالنسبه لا كاستيون بي. بالنسبه لا كاستيون سي، الوغ بالنسبه لا كاستيون سي مطلوب منا باش نفيريفيو لا فالور ديال سي لا كاباسيتي ديال لو كوندونساتور. الوغ باش غنفيريفيو هاد لا كاباسيتي نورمالمون شنو تنعرفو بلي طو تتساوي ار فوا سي. الا بغينا سي اشنو غتساوي؟ سي هي طو على ار وغنديرو لابليكاسيون نوميريك. دونك سي او بيان طو راه عندنا لا فالور ديالها اللي هي 5 مضروب في 10 أس ناقص 3 سكوند قسمة لا فالور ديال ار اللي هي 100 اوم. دونك الا درتو الحساب غتخرج لكم 5 مضروب في 10 أس ناقص 5 فراد. متفقين؟ لونيتي ديال سي. ولكن هما راه طالبينها بالميكرو فراد. دونك شنو غنديرو؟ غنحولو. الوغ بالنسبه للتحويل باش نحولو من الفراد للميكرو فراد شنو تنديرو؟ تنضربو في 10 أس 6. دونك الا ضربتو هاد لا فالور في 10 أس 6 غتعطيكم سي تتساوي 50 ميكرو فراد. هي لا فالور اللي طالبين منه. الوغ دابا بالنسبه لا كاستيون 3 دي مطلوب منا باش نفيريفيو بلي لا شارج ماكسيمال اللي كاينه في لو كوندونساتور كيو 0 هي 500 ميكرو كولوم. الوغ اشنو تنعرفوا على كيو 0؟ راه قلت لكم خصكم تحفظوا لي فورمول. دونك تنعرفوا بلي كيو 0 ou bien Q max كاين اللي تيسميها Q max هي سي فوا او. متفقين؟ سينون الا ما بغيتيش تحفظها احفظ غير هادي. دونك كيو تتساوي سي يو سي. وشنو تتقول مع راسك؟ الا درت هنا كيو ماكس ولا كيو زيرو سميوها اللي بغيتو. الا درت هنا الا ولات كيو ماكسيمال سي نورمالمون ما تتبدلش. دونك سي كونستانت. يو سي امتى تتكون ماكسيمال؟ ملي تتكون تتساوي او. دونك هادي راه جات من هادي اصلا. متفقين؟ الوغ نديرو لابليكاسيون نيميريك. راه كلشي عندنا. دونك سي راه لقينا هي 50 ميكرو فاراد. بيان سور هنا ما غنحولهاش. علاش؟ باش تخرج ليا هادي بالميكرو كولوم. دونك غنخليها بالميكرو فاراد فوا او. لقينا لا فالور ديالها حتى هي. دونك سي 50 ميكرو فاراد و او 10 فولت. دونك غنضربها في 10 فولت. الوغ الا درتو الحساب غتلقاو بلي كيو زيرو تتساوي 500 ميكرو كولوم. دونك هادي هي كيو زيرو. الوغ بالنسبه لا كاستيون سويفونت لا كاستيون 4 قال لك ديتيرميني l'intensité maximale I0 de l'intensité électrique qui traverse le circuit. Alors شنو تنعرفوا على I0؟ دونك لا كاستيون 4
عاوتاني سي اون فورمول اللي خصكم تحفظوها. دونك اي زيرو هي اللي غنحددو دابا. اشنو تنعرفو؟ تنعرفو بلي اي زيرو اشنو تتساوي؟ الوغ هي او على ار. هادي حتى هي خصكم تحفظوها. الوغ لابليكاسيون نيميريك او راه هي 10 فولت قسمة ار اللي هي 100. دونك إلا درتو الحساب 10 على 100 غتعطينا 0.1. الوغ لونيتي هي الأمبير. متفقين؟ الوغ بالنسبة لا كيسيون 5، في لا كيسيون 5 قالك فيريفيي بلي هاد ليكسبرسيون سي اون سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسييل. الوغ يلا تبعوا معانا. دونك غنعاود نكتب l'équation différentielle, donc la question 5. Alors l'équation différentielle اللي لقينا شنو هي؟ دونك هي RC DUC على DT زائد UC تتساوي E. مزيان؟ وشنو طالبين منا هما؟ قالوا لينا il faut vérifier بلي UC de T تتساوي E. Donc, 1 ناقص l'exponentielle moins t sur tau. هذه c'est une solution de l'équation différentielle. Alors, هادشي اللي مطلوب لنا في لا كيسيون. Alors, حنا باش نفيريفيو بلي هذه c'est une solution de l'équation différentielle, tout simplement غنجيو غنعوضوه هنا في هاد l'équation. إلا خرجت لينا او راه هذه c'est une solution de l'équation différentielle. ما خرجتش هاد او راه سي با اون سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسييل. يلا وجدوا معايا ريوسكم غنضربوا واحد الطريق طويله شويه. الوغ نصيحه تو دابور نشر هاد ليكسبرسيون. دونك غنشرو او ناقص او ليكسبونونسييل موان تي سور طو. هادي هي يو سي دو تي ديالنا. النصيحه الثانيه غنمشيو نحسبوا لا ديريفي ديال هاد لا سوليسيون. دونك نمشيو نحسبوا لا ديريفي دي يو سي على دي تي. علاش؟ باش نعوضوها هنا. دونك دي يو سي على دي تي هي دي سور دي تي ديال اش؟ ديال او ناقص او ليكسبونونسييل موان تي سور طو. متفقين؟ دونك هنا عندنا اديسيون. دونك عندي الحق ندير لا ديريفي ديال دي او على دي تي نفرق ناقص دي على دي تي ديال اش؟ ديال او هاد لو تيرم ليكسبونونسييل موان تي سور طون. مزيان؟ الوغ نورمالمون لا ديريفي ديال او بارابور او طون راه زيرو حيت او سي اون كونستانت. وهنا او عاوتاني سي اون كونستانت ولكن مضروب هنا عندنا مضروب. دونك شنو غنديرو؟ غنخرجو او برا ديال لا ديريفي غتولي عندنا موان او دي sur dt ديال اش؟ غتبقى لينا ليكسبونونسييل موان تي سور طون. متفقين؟ الوغ نورمالمون هادي راه خص نورمالمون تحفظوا هاد لا ديريفي. الناس اللي عندهم مشكل في لا ديريفي حفظوا حيت هادي تتعاود بزاف. دونك نورمالمون لا ديريفي دونك نكتبها هنا لا ديريفي بارابور او طون ديال او تي. دونك شنو تتساوي؟ دونك تنديرو لا ديريفي ديال هادي بوحدها تنخرجو على برا ديال ليكسبونونسييل وتنضربو في ليكسبونونسييل. دونك ديريكتومون لا ديريفي ديال هادي راه هي ناقص 1 على طون مضروب في ليكسبونونسييل موان تي سور طون. هادي هي لا ديريفي ديال ليكسبونونسييل. دونك غنرجعو غنعوضو غتولي عندنا موان او فوا لا ديريفي ديال ليكسبونونسييل اللي هي ناقص 1 على طون ليكسبونونسييل موان تي سور طون. دونك اللي غتعطينا دونك الناقص غيمشي مع الناقص غتبقى لينا او على طون ليكسبونونسييل موان تي سور طون. دونك هذه هي دي يو سي على دي تي. وشنو غنديرو من بعد؟ دابا نقدروا نعوضوا هاد لا ديريفي نعوضوها في ليكواسيون ديفيرونسييل. يلا نرجعوا دابا نعوضوا في ليكواسيون ديفيرونسييل. عندنا ار سي فوا دونك لا ديريفي ديال يو سي ها هي دونك او على طو ليكسبونونسييل
موان تي سور طو. مزيان. يلا عوضنا هاد لو تيرم زائد او يو سي. دونك يو سي ها هي دونك او ناقص او ليكسبونونسيال موان تي سور طو. مزيان. اشنو تيساوي هادشي؟ يلا نحسبو هاد البركة هادي. يلا عوضنا هاد لو تيرم خصنا نورمالمون إلا حسبنا نلقاو او إلا كانت هادي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ هنا شنو تنعرفو على الطو؟ بالنسبة للطو هاد الطو اللي كاينة هنا راه هي ار سي. متفقين؟ دونك إلا عوضنا طو بار سي غتمشي مع هاد ار سي اللي كاينة الفوق. اشنو غيبقى لينا؟ غتبقى لينا او ليكسبونونسيال موان تي سور طو زائد او ناقص او ليكسبونونسيال موان تي سور طو. مزيان. الوغ هنا نورمالمون كاينه اون ريبيتيسيون. هاد لو تيرم تيتعاود هنا وفيه الناقص. دونك راه نقدر نختازلهم. دونك هادو غيمشيو. شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا او وراه هي اللي خرجت لينا هنا. دونك هاد لا سوليسيون ou bien هاد l'expression c'est une solution de l'équation différentielle. Donc ديما الا قال لك vérifier une expression واش une solution de l'équation différentielle تتمشي تعوض هاد ليكسبرسيون تتعوضها في ليكواسيون ديفيرونسيال خص يخرج لك هاد لو تيرم اللي كاين هنا. متفقين؟ الوغ في لا كيسيون 6 مطلوب منا باش نديمونطريو بلي اي تتكتب بهاد لا فورم. دونك هاد لا فورم اللي عندنا هنا. الوغ شنو غنديرو؟ الوغ شنو تنعرفو بلي يو سي دو تي شنو تتساوي؟ دونك يو سي دو تي ليكسبرسيون ديالها هي او ناقص او ليكسبونونسيال موان تي سور طو. وشنو تنعرفو لا فورمول ديال اي. الوغ اي اشنو تتساوي؟ هي سي دي يو سي على دي تي. وحنا راه حسبنا لا ديريفي ديال يو سي. دونك دي يو سي على دي تي في لا كاسيون بريسيدونت راه حسبناها. اشنو لقينا؟ دونك نفكركم. دونك هاهي دونك هي او على طو فوا ليكسبونونسيال ديال موان تي سور طو. متفقين؟ دونك او على طو ليكسبونونسيال موان تي سور طو. الوغ شنو غنديرو من بعد؟ غنمشيو غنعوضو في ليكسبرسيون ديال اي. دونك اي دونك شنو غتساوي؟ هي سي او على طو فوا ليكسبونونسيال موان تي سور طو. متفقين؟ وشنو تنعرفو؟ طو تتساوي ار فوا سي. غنجيو غنعوضوه هنا. دونك غتولي عندنا سي او على ار سي ليكسبونونسيال موان تي سور طو. دونك سي غتمشي مع سي. شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا اي تتساوي او على ار ليكسبونونسيال موان تي سور طو. ورا او على ار راه هي اي زيرو اللي حسبنا قبيله. متفقين؟ دونك شنو غتولي عندنا اي دونك اي هي اي زيرو ليكسبونونسيال موان تي سور طو في لا بارتي ديال الشارج. دونك هادي هي ليكسبرسيون ديال اي دو تي. الوغ تيبقى ليا دابا غندير التعويض لابليكاسيون نوميريك. يلا نعوضو. دونك اي زيرو راه ديجا حسبناها ولقينا لا فالور ديالها هي 0.1 امبير. ها هي اي زيرو. تيبقى لينا دابا غنحسبو ان سور طو. الوغ ان سور طو نورمالمون او بيان طو لقينا هي 5 مضروب في 10 أس ناقص 3 سكوند. دونك إلا درتو الحساب ديال ان سور طو إلا درتو واحد على هاد لا فالور غتلقاوه هو 200 سكوند موان زان. متفقين؟ يلا دابا نمشيو نعوضو في ليكسبرسيون ديال اي دو تي. الوغ اي دو تي شنو غتساوي؟ قلنا اي زيرو اللي هي 0.1 حسبنا قبل. دونك ليكسبونونسيال الوغ ناقص واحد على طو هي ناقص 200 فوا تي. الوغ هادي هي ليكسبرسيون اللي طلبوا منا. ها هي راه لقينا.
Alors, بالنسبة la dernière question, اشنو عندنا؟ Donc, بالنسبة la dernière question, مطلوب منا donc عندنا مازال deux questions. Donc, مطلوب منا باش نحسبوا l'énergie emmagasinée في le régime permanent. Donc, l'énergie emmagasinée, donc la question 7, اللي ترمزوا ليها ب E. E, شنو تتساوي بعدا لا فورمول ديالها؟ دونك E تتساوي 1 على 2 سي يو سي او كاري. وشنو قالوا لينا هما؟ في لو ريجيم بيرمانون. الوغ في لو ريجيم بيرمانون شنو تتساوي يو سي؟ نورمالمون يو سي تتساوي او. متفقين؟ يعني لينيرجي emmagasinée شنو غتولي ليكسبرسيون ديالها؟ هي 1 على 2 سي. الوغ يو سي غنعوضوها ب او. او او كاري، ما نساوش الكاري. و تيبقى لينا دابا غير لابليكاسيون نوميريك. دونك 1 على 2. الوغ بالنسبة للسي هي 50 ميكرو فاراد، غنضربوها في 10 أس ناقص 6 باش نحولو للفاراد فوا او. دونك التيار لقينا 10 فولت او كاري. الوغ إلا درتو الحساب غتلقاو لا فالور ديال او لينيرجي emmagasinée هي 2.5 مضروب في 10 أس ناقص 3. الوغ لونيتي هي الجول لينيرجي. الوغ بالنسبة لا كاسيون 8 سي اون كاسيون غراتويت، يعني تتعطاكم فابور. دونك قالك باغ اناليز ديمونسيونيل مونطري كو طو ا اون ديمونسيون تمبوريل، يعني نبينو بلي طو لونيتي ديالها راه لو طون. الوغ شنو غنديرو منين تنطلقو؟ دونك تنعرفو بلي طو اشنو تتساوي؟ هي ار فوا سي. متفقين؟ يعني لا ديمونسيون او بيان لونيتي ديال طو غتساوي لونيتي ديال ار فوا لونيتي ديال سي. الوغ اونتر كروشي تنعنيو لونيتي. وشنو تنعرفو؟ تنعرفو بلي او دابا نمشيو نقلبو على لا ديمونسيون ديال ار و لا ديمونسيون ديال سي. دابخي لا لوا دوم شنو تتساوي او ار؟ تتساوي ار فوا اي. يعني l'unité ديال U هي l'unité ديال R فوا l'unité ديال I. صحيح هادشي لوجيك. دونك إلا بغينا l'unité ديال R شنو غتساوي؟ هي l'unité ديال U قسمة l'unité ديال I. متفقين؟ احنا لقينا دابا l'unité ديال R، نمشيو نقلبو على لونيتي ديال سي. شنو تنعرفو عاوتاني؟ تنعرفو بلي اي اشنو تتساوي؟ تتساوي سي دي يو سي على دي تي. متفقين معايا؟ دونك لونيتي ديال اي اشنو غتساوي؟ هي لونيتي ديال سي فوا l'unité ديال يو سي. دونك غنحيد لا ديريفي حيت ما عندها حتى معنى في لي زونيتي قسمة l'unité ديال تي. متفقين؟ دونك إلا بغينا l'unité ديال سي اشنو غتولي؟ دونك l'unité ديال سي غتساوي دونك هاد تي غتطلع للفوق و او غتهبط لتحت. دونك غتولي عندنا اي فوا l'unité ديال تي قسمة l'unité ديال U. متفقين؟ دابا لقينا لا ديمونسيون ديال سي. شنو غنديرو من بعد؟ لا ديمونسيون ديال طو هي ار فوا سي. دونك غنضربو ديال ار فوا سي. دونك شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا لا ديمونسيون ديال طو هي ار فوا سي اللي هي دونك ار هي U على I فوا لا ديمونسيون ديال سي اللي هي I فوا
تي قسمة يو. وشنو تتلاحظوا هنا؟ دونك تتلاحظوا باللي نقدروا نختازلوا هاد اي غتمشي مع اي، وهاد يو غتمشي مع هاد يو. اشنو غيبقى لينا؟ غتبقى لينا لا ديمونسيون ديال طو راه هي لا ديمونسيون ديال تي. دونك هنا بينا باللي طو راه عندها اون ديمونسيون طومبوريل، وهاد لا كاستيون راه فابور في ليكزامان ناسيونال غالبا تتحط. دونك هذا الشيء اللي عندنا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس 1. دونك اكزيرسيس شامل. المره الجايه ان شاء الله نديرو ان دوزيام اكزيرسيس اللي دونك غتكون فيه واحد لا سيتوياسيون جديده عليكم تحطات في الناسيونال ديال 2020 جو بونس.